أخيرا وبعد طول غياب والكثير من الجدل والتوقعات، تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي أغنية وطنية جديدة للفنان عباس إبراهيم. الأغنية بعنوان مسيرة وطن، وهي من كلمات الشاعر مؤيد وألحان عزيز سليم. خلونا نتابع. صارت فيها نعيش اليوم قصة بديعة، عبد العزيز اللي رسمها البداية، تأسس ديار العدل وارس الشريعة، واليوم فيها لو نقول الحكاية للسلم خير وللمعادي شنيعة. من يوم ابو تركي قطع المسافات وحنا بلد واحد ولا به قطيعة، وحد قلوب كانت تعيش بشتات من الشمال إلى حد الوديعة، وخلف ملوك تلزم المستحيلات وقمة سلام المجد فوق الوسيعة. والله والله وحشنا هالصوت، ما بغينا يا عباس. وأخيرا عاد إلينا من جديد، ومن أغنية جميلة جدا وكلمات أيضا أجمل، ويستاهل وطننا الغالي.